تعال يا ولد، ولد، والله يا ولدنا، والله ولدنا عاقل يا ناس، يعني عليه شوية حركات يعني، ولا هو والله ما يأذي أحد ولا يسوي أي شيء، يعني مسكين في حاله. السلام عليكم ورحمة الله، كيف حالكم يا جماعة؟ رجعنا لكم ب The Baby in Yellow ال update الجديد. Okay، update البسة Black Cat، البسة السوداء. يلا ندخل ذا على طول. بدينا. Oh my God، ايش اللي قاعد يصير؟ اوي، اوه، okay، نتبع البسة. هي كان هنا ولا؟ ايوه هنا، هنا. Oh my God، الله يقلعك يا الكلب. طيب يلا. نفسي اعرف ايش وضع هذه البسة الغريبة. هذا كان فخ من الطفل. تبا لك يا طفل. ايوه، الو، هذه الاصوات اللي يسوي البسة يعني اصوات راحة. كيف انا اتعلم جالس؟ Okay اصبر، امشي زيادة؟ لا، ايش اسوي؟ هاي ايش؟ ايوه، curiosity, quick as you can, follow me through the portal, don't let him see. What? ال Black Cat ليكون هو راح يساعدني من الطفل، يقول لي اتبعني اسرع شيء، لا تخليه يشوفنا. Okay، ما فكرت فيها من هذه الناحية ان البسة ممكن يساعدنا الصراحة. Wow. Okay، هذاك اشوفه قدام. Damn، ايش ذا المكان؟ احنا رحنا عالم ثاني ولا ايش؟ Okay، ايوه البسة مياو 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 مياو. ها تبعتك، ايش اسوي؟ A book goes here. Okay، يعني اجمع كتب احطها هنا. هذا اول كتاب. واحد غلط. Okay، لا صح صح، ان شاء الله انه صح، ان شاء الله. حلو، 5 4 5 6، yep صح صح. باقي واحد، يكون في ثلاثة. September 14th. ايوه. Log 821. Plant life continues to grow out of control since Newt's disappearance. Research heavily impacted. Frustration building. Feeling lonely. يحس بالوحدة. ايوه هذا ثلاثة، يلا. Okay nice، يلا مشينا مشينا مشينا. Wow، والله احس اني ما العب يا اخي هذه اللعبة، ما ادري كذا كأنها لعبة جديدة. شغل، ما ادري ايش شغلت والله الصراحة، بس نحط فحم هنا. اوه okay nice، نحط. ايوه. Oh my God. اي اوه okay، حسبت الدنيا راح تتفجر واموت. اوه والله damn يا اخي، التحديث ذا اسطوري غير عن الباقي. Okay الله يقلعك يا الكلب. اخ بربي فجعني. ايش اللي قاعد يصير؟ اوي. Okay، explore beyond the gate. في صوت هنا. ايش؟ حلو حلو. ماو ماو. What the broken battery requires battery. يلا ندور لبطارية. ايوه هنا يقول لك ايش؟ ال baby شكله هنا قصة الولد وكيف تحول وكذا، تخيلوا، لان هذه العلامة حقه. وهنا مدري ايش انه تعطيه رضع، وفي هذه النبتة شكلها هذه اللي سوت فيه ذي الاشياء. وربي على طول اعطيك تحليلة تشوفون. طيب دور بطارية. Get battery. حلو، مليان هنا. March 1st, log 334. Newt is proving to be one of my most valuable creations. His help harvesting the more dangerous specimens has been a particular boon. Although I do need to address the battery design flaw. The poor هذا keeps collapsing. Okay. Best keep some spares on hand. Isn't that right, Newt? هذا اللي صمم الآلة اللي قبل شوية، الروبوت الصغير، يعني جالس يتكلم عن الباب. فتحت اختصار. Okay طيب خلينا نحط البطارية. تمام. Pick up robot. يلا نروح نطلعه فوق عشان يتصلح. عين واحدة خربانة يا الغالي. ها هنا شكله هنا. Yep. Okay nice. Okay ايش البطارية؟ تمام حلو. العب. خربته. Okay حلو. يا سلام. اوه نلعب اكثر، لا اوه okay خفت انه راحت عليه. Yes. Oh shit. والله صعبة دي. لا. Yes. هلا والله سهلة. الروبوت نيوت اسمه. حلوين. اوه ما شاء الله كح. ايش حبر يبغى؟ Okay okay في حبرة هنا. فين شفته؟ دقيقة، هذا هنا ولا لا؟ في هنا اتوقع. Oh my God شوف الصورة دي. هذا منتظرني برا ذا. اي هذا الحبر. يلا. نيوت doesn't want this. طيب هذا ايش؟ ذا oil. هذا الحبر. Okay يلا. اوي تفجر. اوه صوت الولد، وربي شكله اجا. الله يستر بس. يا قلبي انت، الله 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 حتى انا احبه. ها باقي يبغى له ايش؟ رجول. ابشر ابشر، نشوف لك الموضوع، نشوف لك. اوي okay okay dokie. نرجعه ولا ارجعه بعد؟ Okay ذحين حيرجع. Boom. Okay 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 okay. طيب خلينا نشوف، ندور له booster ونرجع. Booster فين راح نحصل؟ الصراحة الحقيقة يا غالي، الحقيقة ودنا نخدمك يا اخوي. عندي فكرة. لا دقيقة دقيقة، خلوني اجرب يا جماعة، احطه هنا اشوف يضبط. ايوه okay حلو حلو. ندور هنا نشوف ايش فيه. هنا في الباب رقم 4. هذا 4 ولا 6؟ والله ما ادري. Get a booster unit، nice. يلا ها تفضل. طيب كيف نسوي له ذا؟ دقيقة. Okay هنا. Okay يلا ها. لا ما اقدر. اوه okay ما نقدر يا اخوان، شكله لازم نرميه من مكان معين. طيب خلونا نحط ذا هنا. Okay نستكشف زيادة. هذا الباب ايش في هنا؟ Pick up broken doctor. Okay ما شاء الله. No baby allowed هنا. Okay ممنوع عن الاطفال. خلينا نشوف الصوت. January 22nd, log 285. My dolls have confirmed apartment 10 as a new yellow site. The baby and his sitters so far remain unaware of my activities. Okay. Is it egotistical that I made the dolls look like myself? اما هذا هو. But who's to judge? Okay. Log end. طيب نشوف زيادة. هنا هذا الباب. What the doorstep. Okay وليش عليها music كذا؟ يعني نحطه هنا يقصد عشان ما يتقفل الباب. Okay هي صدقني هذه لها، بس لما تاخذها شوف الموسيقى اللي تطلع. Use doorstep. شوف والله قلت لكم، بس الفكرة انه ذا. يلا الحين نستخدم ذا. ركب يا مدير، شغل، العب على طول، تلصيق. اوه لو تلاحظون ترون يا جماعة في اللعبة كلها في لوحة no baby allowed، ممنوع دخول الاطفال هنا. Oh my God، لا تكفى لا تقول لي الولد جاء. وربي هذا كابوسي. دمر ذا المكان. Where did he go? خلنا نستخدم المصعد. ايوه شغل، افتح لي. يبغى okay بسيط، يلا نجيب له هذا. تفضل. Nice. ايش يبغى زيادة؟ يبغى oil بسيط هنا. الله يقلعك يا الكلب، وربي حيجي شكله. Okay هذا عصير، هذا ما له دخل بانه ال elevator، هذا له شكله بس عطشان. Okay hammer، hammer هنا. ايوه. الولد هذا خندع لك الدنيا. هذا مو نصلح، متأكد انه يصلح؟ ها والله صلح. Okay يلا. ها وربي جاء، وربي جاء. Oh my God! The laboratory in a secret garden away from prying eyes, an asylum in Carcosa, protected by the wise Newt. هو كاتب ذا الكلام، ما فهمت ولا شيء الصراحة، بس يعني إن شاء الله نترجم لكم. أوه والله شفتم صورته صح؟ شفتم صورته قبل ما تتغير. تشوفون؟ لا. Okay حسبته يتغير اذا بعدت عنه. What the، ايش ذا المكان؟ ايش ذي الاماكن؟ طيب شوف هنا ايش فيه؟ مقفل مقفل مقفل. افتح ذا. August 15th, log 633. I awoke with the incredible idea to redecorate. With no one else around, why not make the place my own? Okay. I have this burning desire to هذا الدكتور رسمته ما شاء الله اصفر. Yellow. So vivid in hue and really such a fun word to say. Yellow, yellow, yellow. يا ولد ايش فيه؟ Yellow, this is the yellow room. Yellow, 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 yellow. Log ending, soon to be yellowly. عشان كذا كل شيء اصفر، the baby in yellow، كل شيء yellow. Okay نشوف ذا المكان. لا close، ايش افتح؟ Okay في شريط هناك. Okay يلا خلاص تعال. طيب. غرفة الخيمياء. Damn. لازم نسوي mix لأشياء. خلينا نشغل ذا. December 1st, log 160. So the gyrosphere, أيوة. the world door above the alchemy room, remained the last bastion between our reality and that of the unspeakable one. Okay في عوالم متعددة. My duties, I leave this recording as a reminder. Never open the door and never allow the gyrosphere to stop spinning. Wow. So much as waver, he will find you. Oh my God. There is something inside. Okay ما اقدر. Call Newt، تعال. يعطيها كذا عشان ترجع تهدأ. Okay الو. Wow. طيب نضيف هذه للازرق، الازرق زائد الاحمر يساوي رضاعة تعطي ال baby تتحول. انا سويت ذي بالغلط هذه الخطوتين. Okay طيب دقيقة خلينا نحطها هذه هنا. طيب المفتاح نبغى رضاعة. ايوه هذا مع هذا. Okay وناخذ المفتاح ذا out of reach. Okay requires. Okay ندمج هذا مع هذا، يلا يطلع الوردي، هي الرضاعة حق ذا. Wow وربي ذا الولد يشرب مدري ايش من مصيبة. طيب damn. Need a bottle. Okay طيب هنا يقول لك احمر زائد ازرق يساوي مغناطيس، اخضر زائد احمر يساوي وزن، وردي زائد مدري ايش، حاجة محذوفة. طيب هذه الرضاعة، خذ كذا سوي. ايش اللي صاير؟ الولد! Oh my God الولد. Okay هذا يشرح لنا اذا خلطنا كذا راح يصير كذا مغناطيس، وهذا وزن اذا اخضر مع احمر، وفي حاجة زيادة. يلا نطعم نشربه. جاب لنا المفتاح، يعني شكله الولد هو اصلا وحش، بس ايش صار مغناطيس ذا يا الغالي؟ وي okay. فهو وحش لكن هو يهدى بالحليب هذا او شيء زي كذا. ايوه هذا ال emergency مرة تكسر كذا، خذ الرضاعة لا تبكي. خلينا نسمع هذا. 4th, log 566. Right. The flower specimen 32C أيوة. brought back from Carcosa shows promise and could just be the reagent I've been searching for. The trick was finding a method to administer it to the child without getting too close. Luckily, his babysitters have no problem feeding him Okay، هو يجرب على الولد جالس. Experiments may be the key to our salvation. Oh my God، كلب يا اخي ذا الدكتور. طيب، ايش نبغى احنا؟ Search the kitchen. يلا، في valve ممكن نقدر، ما ادري، نستخدمها في شيء معين. اوي معليش والله بالغلط، بالغلط اصلا. Okay طيب خلينا نجرب هذا. يشفط يعني اي شيء ذا. ممكن يوصل. خلينا نجرب، خلينا نجرب مثلا نحط هذا. ايوه، ابغى اشوف فين تروح. Okay. طيب، attach the handle. Okay، دقيقة، هذا انا جيت ابغى اجرب هنا الا ما. اوه، في مفتاح هناك اخضر والبسة. Okay حلو. Retrieve the key، يعني لازم المفتاح بعدين ينشفط يوصل لذا، صح؟ طيب هنا حلو. لا افتح ايش؟ اوه، ايش ذا المكان يا شباب؟ Okay ما في اي شيء صح؟ يا اخي ابغى اوصل للمفتاح هذا ما عرفت. في مكان. Okay يعني اقدر. Okay، عرفت. اجيب هذا هنا. يلا انت روح، ها روح جيب لي. ايوه براه، الله يقلع راسك يا شيخ. يقول طيب قد جبتها يا الغالي، ضيع انت. سوي يساعدني وهو صناج. صدقوني خلوني اجيب الآلة المناسبة بس اموري راح تضبط. هذا الاخضر. Okay اخضر مع احمر. طيب دقيقة كيف نجيب؟ ايوه اجيب احمر شوية، دقيقة ابغى احمر شوية واخلطه انا. جيب احمر عاد. اوه ما اقدر، لازم اثنين. يا جماعة راح اجرب اشربه بس اخضر. Oh my God. Okay لا معليش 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 معليش، خلاص خلاص يا ولد، تعال انت تفاهم معاهم، انا خلاص ما اتحمل. تفاهم معاهم خلاص، هو يجيب لي المفروض. ايوه حلو، جيب جيب، القط لنا المفتاح تكفى. اوي ليش ما يلقط المفتاح؟ Okay انا عرفت دحين، دقيقة نعطيه هذا فيصير هو مغناطيس، فلما ادخله، ايوه لما ادخله على طول يجذب المفتاح. يلا. ايوه والله اني قوي وربي. Okay حلو، نحتاج power. تعال يا ولد تعال، انت ال power حقنا، تعال تفضل. بق. ها ما في، ما ينفع. يمشي هذا مية مية. يقول لك هذه الشمعة الوردية في لها علامة استفهام، ما ادري ايش وضعها الصراحة. Pick mug. اوه ايه ايه ايش الولد فجأة رسبا هنا. طيب دقيقة، طيب في علامة، ها okay، وهنا في علامة برضو شكله. ايوه حلو. وهذا الكبر كبر. هذا ال power. Okay ذحين خلاص، تعال تعال يلا، ها خله هنا. اوه هنا في زيادة. Okay في ثنتين. اصبر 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 اصبر، ما اقدر اتسلق، ما اقدر. Okay دقيقة، انا احدد متى. ايوه هنا يوقف. عسى كيف، عسى كيف يا ولد. طيب خلونا نطلع نشوف العلامة اللي هنا. Okay حلو، يلا الان. اوه وربي مقاس. بس يا ولد بس بس الله. الان حلو. Okay البسه، يلا يلا يلا. خلونا بس احفظ الاشكال عشان هذا مربع، دائرة فيها مربع، مثلث فيه خطين، مربع فيه خطين برضو، بس انه ايوه باقي هنا واحد. بس طمك. وهنا هذا الشكل الغريب. Okay هيا دحين نسوي الشكل. هذا هذا هذا. ايوه nice. يلا 14 nice 5 6. February 27th, log Okay. 395. The cat. ايوه. Well, she's a particularly curious creature. Whether she has motives or a master of sorts, I simply do not know. She appears Okay. intelligent and is quick to warn me of danger when it suits her. Damn البسة I always like seeing ذكية. her face when I wake sharply from my dreams. Okay. وهذا ما شاء الله اقنعته، ها؟ ما شاء الله، ما شاء الله. ممتاز، ممتاز. باقي قناع مفقود. هذه البسة هنا مكانها. Where did she go? الله اعلم. نشوف الحين. والعوب. Okay. Okay، الكلب. والله انك حيوان وربي. ما شاء الله. لا، تفرج، تفرج، ها. تفرج، تصفق. قصدي يعني ما صفق اكيد، يعني لا، الاطفال احموهم يا اخوان. هذا يقول لك شغل الكاميرا، مدري ايش ذا. Okay. يلا نشغل. يطلع لنا دحين وجه ذا الحقيقي. ما شاء الله. No film، لازم فيلم عشان نصور. Okay. صوروا دحين. Okay. شوف. لا نشوف الصورة. لا اله الا الله. متحمس، ها؟ The room isn't dark enough. دقيقة. What? ايش صار؟ Develop film. اوه يا اخي لا يغدر بنا، تكفى. الو، ايش ذا يا اخوان؟ ليش كذا؟ ليش كذا طالع؟ تبغى تشوف يا insert film into. لازم الغرفة تكون مظلمة. طيب وإيش اسوي؟ Insert film into، هذا البروجيكتر هذا، انا طلعت. Okay. الو. اوي. Okay، الصورة عادية، حسبت حيصير لها شيء يعني. Insert film into projector. يلا تمام، روح. ها؟ ليكون اعطانا. ايوه. Okay، take more photos. يلا نصوره. طنبقة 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 طنبقة. آمين. نا. الو. Okay. Okay. يلا نشوف ايش يصير. طيب خلاص صار blank، نطلع. ما شاء الله، ما شاء الله. ذحين نحطها تجي جن العفاريت. يعني مرة كذا ومرة كذا. طيب ايش قاعد يصير؟ ما انا فاهم. ايوه يعني مرة كذا ومرة كذا، يعني في اكيد حاجة في الموضوع. Okay، هنا في صور برضو. اوه، اوه، okay، حلو حلو، خلاص فهمت فهمت. يلا يعني ناخذ صورة هنا لهذا، صح؟ عشان يطبقوا، يعني هو يطبق اللي في الصورة اصلا، صح؟ ايوه شوفوا هنا خلاص. يلا ذحين. ايوه okay حلو. Harvest the regent flower. فينها؟ طيب it looks dead, maybe there's some way to restore it. Yep. يلا صورة صورة نصورها. ايوه okay حلو كذا، واضح واضح، فهمنا فهمنا الفكرة. ايوه call Newt. يلا ها تعال تفاهم معاها. اعطيه اعطيه. الحين تصير اخضر صح؟ Yep. Okay يلا. بس ال baby اختفى، الله يقلعه. يلا. لا امورنا طيبة، امورنا طيبة. مرحبا يا ولد، كيف الحال؟ طيب. Okay حطها هنا. ذحين نقدر نسوي حق الوزن اللي هي اخضر واحمر. Okay انا حاط الاحمر، حضيف الاخضر، بعدين نعطي الولد. Okay اوه صار ازرق فاتح. Okay تفضل. اوه oh my God، oh damn، oh oh no. لا بسم الله عليك، بسم الله عليك. لا لا لازم بسرعة. Okay okay طيب، مو لازم بسرعة، اجيب له الرضاعة. عادي عادي حبيبي ابكي شوي. اجيب له الرضاعة هناك. لازم بسرعة. Okay يلا. Oh my God، عشان كذا الباب اللي كيف؟ طيب هنا في حاجة ننقله فيها. طيب ننقله من فين؟ ايوه من هنا. Okay يلا. Okay يلا يلا بسرعة بسرعة يا ولد بسرعة. العب. انشفط شفط. Boom. Yeah. Okay. Wow، وش ذا العالم؟ Damn يا اخي والله damn. احنا فين؟ هذه مو الارض، هذه العوالم المتعددة. لازم القى الوردة الحقيقية. هذه هي. Call Newt. يلا. اوه الله يقلعك يا الورع. Oh my God، لازم نوقفه بسرعة. غثيث يا ولد ولد. والله الآلي معصب منه. فينه فينه؟ تعال تعال يا ولد ولد. والله يا ولدنا، والله ولدنا عاقل يا ناس، يعني عليه شوية حركات يعني، ولا هو والله ما يأذي أحد ولا يسوي أي شيء يعني، مسكين في حاله في حاله. قلع راسك، خلنا احط له، ايوه حط له اي شيء. ها الو فجره كذا. طيب اصبر اصبر، عندي فكرة. هذه ايش تسوي؟ دقيقة. ايوه لا ما تسوي اي شيء. طيب لازم نلقى حل. اشوف هل مثلا اشوف مكانه الجاي، اماكنه عشوائية صح؟ طيب okay okay okay، نحط هذه هنا صح؟ حلو نجرب، ابغى اعرف الطريقة. اوه حلو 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 حلو، خلاص لازم احفظ بس المكان اللي هو حيروحه واحط. لازم انتظره يوصل هناك، بس المشكلة الآلي يخليه يختفي. ايوه الآلي يخليه يختفي، لازم امسك الآلي برضو. هذا معصب مرة، ها؟ اهدى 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 يا اخي، بسيط الموضوع، الموضوع والله بسيط. شوف هنا، لا اصبر، فين راح الولد؟ ترى الآلي كل شوية يفك. اصبر اصبر اصبر، فين راح؟ ايوه خلاص، لا تعال تعال، خلاص هذا مكانه، انا ابغى هنا. يلا ها اعطيه. لا ليش؟ لا لا ما حخليك تروح، المفروض يوصل. خلنا نشوف. والله اول وصل مع الآلي. عسى كيف انت؟ اوي اما كذا، لا لا والله بالغلط. نشوف. الو لا راح له. ها عجبكم؟ راح له اختفى. كيف طيب aim؟ تشوفون كيف عشوائي مرة. ايوه مسكته، حط ابوه هنا. يلا انتف ابوه، روح ها يلا. سلام عليكم، سلام لي. Okay انبسط الآلي. يلا يلا حلو، جبنا اللون الوردي. طيب يلا. اوه لا اله الا الله. اوه نيوت. Wow ما الذي يحدث؟ Okay, worlds collide. Their arrival is inevitable. I must begin preparation. هذا الدكتور يقول خلاص راح يوصلون، لازم ابدا التحضيرات. Oh my God، العالم تغير، كأنه مشقلب شوية ولا؟ Yep. Oh my God، الباب. طيب هذه اللي اخذناها احنا. Discover final potion recipe. لازم اكتشف ايش الخلطة الاخيرة. Okay وربي ملاطمة. Okay نحطها هنا. هي وردي مع واحدة من الالوان، المشكلة ما ادري ايش اللون، هذه المشكلة، بس لازم نستكشف الخلطة. هلا حبيبي. يا قلبي وانا احبك مرة يا ولا. لا قصده انه يحطوا like واشتراك، هذه الشكل ال like. Okay طيب ممكن تساعدنا اخوي في اخر شيء لو سمحت؟ شوف انا اقدر يعني اخمن، انا في النهاية هي ثلاث الوان، فاهم؟ انه ال baby يبكي و dislike ولا ممنوع، هذه كلها طبعها الآلي. يا جماعة نجرب، شكلي حجرب. يلا نجرب مع الاخضر نشوف ايش يعطينا. Okay جانا ازرق غامق شوية، ما ورانا شيء. Okay what، ايش ذا يسوي؟ يخليه صغير. اوه okay طيب. نجرب الوردي مع، المشكلة انا برضو في ايش راح استخدمه، لازم اعرف في ايش حستخدمه بالضبط. اوه اصفر، okay نشوف الاصفر. اوه هذه الجن والعفاريت خلاها. اوه حرق النبتة. الو، oh my God، find a way upstairs. طيب راح اسحب عليه، ما راح اخذه معايا ولا لا؟ اصبر تعال معايا، لا عشان يحرق لي الدنيا ولا؟ Find a way upstairs. كيف كيف؟ خلونا نجرب نخلط حاجة أخيرة، نشوف ممكن يعطينا شيء مفيد مثلا، فاهمين؟ ممكن يعني. خلينا نحطه هنا. ما في، ما اقدر، كان ابغى احط علب يعني، اخليها على جنب. ايوه ايش ذا يسوي؟ What؟ Okay العوب ايش؟ طار. ايوه روح روح، طيرنا معاك يعني. انا دخت يا رجال. Okay okay okay، عرفت عرفت، خلاص خلاص، نحتاج النار هو نفسه حق هذا. Okay تعال يا ولد. ايوه حريقة، يلا حرق لنا هنا، حرق. ايوه okay nice، يلا يلا افتح افتح، حلو. Okay what، غرفة النوم. Oh my God، هذه خدعة، هذه خدعة. اقرا لي قصة يلا. Oh my God، الو، اي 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 اي، اصبر. Oh my God، الله يقلع راسك. اح اح اح. Get the pacifier from kitchen. نرجع هنا ال kitchen هذا هنا، هذا ال emergency. اقلع شكلك يا الكلب، بسرعة بسرعة. ايوه فينه فينه؟ نرجع له، يلا بسرعة، يلا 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 يلا. اسكت اسكت يا ورع ورع ورع، الله يهداك ويصلح. Okay. Oh damn، عزيم مغلق. Okay عزيم مغلق، لا عزيم مغلق. Okay دقيقة، عزيم مغلق. Okay لا كيف؟ طيب ايش اسوي؟ هذا تمام اشتغل، بعدين الثاني هنا هذا شكله، وبعدين هذا، لا غلط. Okay فلسفة، هذا هذا هذا، يلا خلاص تم، وقفناها الحمد لله. لا تكفى، لا التحول النهائي ذا. Oh my God يا اخي دودة قسم. لا احنا نبغاه عشان نستخدمه هناك. Okay خلينا ارجع له. ايها والله اني حسيت. عسى كيف؟ Yo! اوي! لا! انا ادور، انا جالس ادور، ايش ذا؟ Oh my God. Okay بسرعة بسرعة من هنا، يلا. وربي بقفل. لا، بسرعة بسرعة بسرعة. Okay. Oh my God، ايش اسوي؟ Okay سوي هنا، حط هنا. Okay علي يدخل يدخل، مقفل. ايش اسوي؟ نيوت ساعدنا تكفى. ايوه. Oh my God، يقلع شكله. Oh my God. Okay الحمد لله، لا الحمد لله الحمد لله. Okay يلا ننزل. Okay head outside. Oh my God، يا رب مين يقفطني بس يا رب. ايوه head outside هنا. Oh my God، تكفى جيب ال core، جيب. Not safe to pick up. Search the garden for the missing pieces. لازم اقفلها بالكرة. حلو هذه، وباقي الثانية. ثانية فين؟ ايوه هذيك. Okay okay nice nice. العب شي. Oh shit، oh my God، بسرعة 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 بسرعة، تكفى لا تكفى تكفى. Give it to Nuke. انا ما قريت ايش اسوي، هربت بس خفت. Okay نيوت خذها. يلا. عشان اكون اسرع. Nice nice nice. يلا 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 مشينا. اقطع شكلك. Oh my God، تكفى تكفى. لا. Okay، لا لا. Oh my God، الحمد لله. اخ. Okay، نيوت ميت. Okay، exhausted. يلا عسى كيف، عسى كيف. تكفى، لا تكفى. ايوه okay، كفو كفو نيوت. It's too big. ايش؟ ايش it's too big؟ ما في، مو راضي. لا حرام. ايش اسوي طيب؟ ايش اسوي؟ لا، لازم ارجع انزل هنا واصغرها. Okay okay okay، عرفت. Okay. Oh my God، لا تقول لي غلط. والله ما ادري. Oh shit. اوه. اوه كفو. Yes، قتلناه. نيوت، تكفى يا نيوت. نيوت is gone. He dead man, he dead. كان اخر وصية لنيوت انه like والاشتراك. اتمنى يا شباب انكم تسوون اخر حاجة قالها. من اجلك يا نيوت سنفعلها. طيب ايش اسوي ذحين؟ هل كان نقدر ندخلها؟ ما قدرنا ندخلها. Okay، ايوه nice، اقدر اخذها ذحين واحطها عادي. Okay، وبكذا خلاص قضينا على ال baby، ال baby الشرير قضينا عليه الحمد لله. مين اللي ساعدنا في هذا كله تتوقعون؟ السؤال والنظرية، هل هي القطة السوداء أم لا؟ وأتوقع يا جماعة أن هذه آخر حلقة من اللعبة. لا لا، فتحنا العالم لل babies الأشرار. Oh my God, oh my God. اوه دكتور. Why did you bring him here? Wow. What have you done? نبغى نصلح الامور عطبناها يعني حرفيا الوضع جيناك يا عبد المعين تعين، لقيناك يا عبد المعين تنعان. يقول لك هذه ليست النهاية، في شباتر زيادة واسرار وكل شيء. Damn والله، بس chapter قوي واماكن جديدة كاملة واحداث جديدة، صدمة والدكتور وذا، والله حماس اللعبة. Okay شباب، في وصلنا نهاية الفيديو، اتمنى انكم استمتعتم. لا تنسوا تقيمون المقطع وتعطوني like، ونشوفكم ان شاء الله في المقاطع الجاية. مع السلامة.